كوكو tout le monde, ان شاء الله تكونوا كل سوبر ميغا بيان. نتوما قاعدين تتفرجوا في لا فيديو هادية. انا عندي ياسر ما فيلميتش، ما عنديش سبب محدد يعني نقدر نقوله لكم. سي جوست كو جافي با المورال يعني اني نفيلم وحبيت نروبوزي شويه باسكو مع الخدمه ويوتيوب وشغل ستريساتني شويه الحاله، دونك جي بري شويه الوقت لروحي باه نروبوزي. هاني بديت ديجا نحكي في قصة حياتي. دونك فوالا اليوم جيتكم فيديو مفيدة جدا باسكو حنا نهضرلكم كيفاش ندير انا بيرسونيلمون كي نكوموندي اون ليني في فرنسا ونبعث لا كوموند تاعي للجزائر، برينسيبالمون للدار و بلو بريسيزيمون لاختي اللي ديما تكوموندي اون لين، ولا اوسي للناس اللي يسكنوا في بلد واحد اخر، مش في فرنسا ومش في اوروب كيما الجزائر المغرب تونس اسونسيال اي بلد واحد اخر، ويحبوا يكومونديو في فرنسا وتجيهم لا كوموند تاعهم لوين راهم هما. راكم تشوفوني نشوفوا البورطابل باسكو جي نوتي لهنا لي زيدي اللي لازم نقولهم، لي بوين اللي لازم نقولهم باه ما ننساش. دونك ديكوفريت سي ديرني جور واحد لو سيت اسمه ايزي ديليفري، دوك نحط لكم لهنا اسمه ونحط لكم اوسي لو ليان لكن تحبوا تروحوا تشوفوه. دونك نفهمكم كيفاش يخدم هذا السيت. دونك تروحوا ديجا تنسكريو فيه تو، اون فوا تنسكري فيه يولي عندك نيميرو ديدونتيفيون خاص بك انت. دونك لازم تعرف باللي في لو سيت هذا وفات عندهم اوسي دي زونتربو يعني دي لوكو اللي ستوكيو فيهم السلعه. دونك انت كي تنسكري فيه تعود عندك بلاصه خاصه بيك في لي لوكو تاعهم، تولي عندك اون ادريس في فرنسا. جوفر جوست اون بوتيت بارونتيز باك قبل ما نكمل لا فيديو. باه تكوموندي في فرنسا لازم تكون عندك اون كارت بلو. دونك على بالي في الجزائر ما كانش لي كارت بلو، دونك حوست سور انترنت في يوتيوب كيفاش نقدروا نديروا اون كارت بلو في الجزائر. دونك جي تروفي ان توتو فريمون تري انتريسون، نحط لكم تاع واحده طفله وواحده طفل اوسي. دونك نحط لكم لو لين تاعهم في لا بار دانسكريبسيون. تروحوا تفرجوا هذوك لي توتو باه تكون عندكم اون كارت بلو كوم سا تقدروا تكومونديو في فرنسا. بارونتيز فيرمي. دونك نكمل الحكايه تاعي. دونك كيما قلت لكم كي تجي انت باغ اكزومبل تسكن في الجزائر تكوموندي في فرنسا ولا في اوروب اون جينيرال، تقول لو سيت هذاك باغ اكزومبل سيفورا ابعث لي لا كوموند تاعي لادريس تاعي في فرنسا عند ايزي ديليفري، من بعد هما يحكموا لا كوموند اللي جاتهم ويبعثوها لك. ساشون كو تقدروا ديروا سي واش ديروا، تقدروا تلموا لي كوموند مع بعضاهم وتبعتوهم ضربه واحده، شغل هكا تجيكم موان شير كون تبعتوا شاك كوموند وحدها. دونك هذا سي تري انتريسون. ماما قاعده تعيط لي كنعاود لك مامونه. دونك هذه شفتها سي فريمون تري انتريسون للناس اللي ما عندهمش باغ اكزومبل لا فامي في فرنسا، ما عندهمش فوالا ما عندهمش لا بوسيبيليتي انهم يكومونديو من لي سيت هذوك اللي ما يليفريوش للجزائر. دونك بصح يعني باه نكون صريحه معاكم لونفوا يبقى كومام غالي باسكو في فرنسا اي حاجه اي سيرفيس لازم تخلص عليه كما يقولوا لا بو دي فيس. دونك فوالا مي الا كان فريمون حاب حاجه اون اورجونس باغ اكزومبل واحده عروسه حتتزوج ودير في شعيطول الجهاز في الشوره تاعها ولا باش يعيطولها، دونك تحب تكوموندي في فرنسا سي تري انتريسون كي تلم لي كوموند تاعهم وتبعتهم ضربه واحده. دونك هذا سيتي ان بوين. دونك لوتر بوين انتريسون العباد للناس اللي يسكنوا هنا في فرنسا كيما انا باغ اكزومبل كي نحب نبعث للدار. افون كيفاش كنت ندير، كنت نكوموندي باغ اكزومبل كيما قلت لكم اختي اللي ديما تكوموندي تقول لي ديري لي تال و تال كوموند نديرها لها، لادريس تجيني عندي لا كوموند هذيك تجيني للدار ومن بعد انا نهزها ونروح للبوست ونبعثها. سي فاتيغون سي ايبويزون، وكي واحد ما يكونش عنده الوقت ولا بوست تقفل بكري سي فريمون امبيتون. دونك دركا كيفاش ندير ديريكتومون نكوموندي نكتب ديريكتومون لادريس تاع اختي عند ايزي ديليفري وهما يبعثوها ديريكتومون. دي فوا تحب تلم لي كوموند وديرهم ضربه واحده. دونك فوالا جي تروفي سا فريمون تري انتريسون. كيما قلت لكم اللي ما عندكمش اون كارت بلو نحط لكم لي ليان تاع لي فيديو اللي لقيتهم في يوتيوب. نتوما تقدروا تحوسوا على دوطخ توتو باسكو هذوما اللي طحت فيهم باغازار تقدروا تحوسوا وحدكم باسكو جو سي كو سي بوسيبل. ابري ان تيرم دو بري انا pour moi je trouve que c'est pratiquement la même chose qui نبعث directement بلا بوست. c'est juste
beaucoup plus pratique. En plus aussi c'est beaucoup plus fiable parce que يخدموا مع certains transporteurs qui sont très fiables, parce que la poste généralement tu peux facilement perdre la commande في الطريق. Donc voilà, donc côté fiabilité c'est plus fiable. Côté prix, je pense que ça revient au même prix qu'on تبع directement de la poste. Voilà, Belex un peu plus cher, vraiment حكاية 1 ou 2 euros plus cher je crois. Après كان حكاية les frais de douane aussi, je m'étais renseignée qui dire une commande اللي ما ديباسيش 5 ملايين. En même temps, ياسر aussi 5 ملايين, il faut pas dépasser 5 ملايين, il y aura pas de frais de douane. Donc voilà. و sinon قبل ما تبعتو وباه تكومباري ويتو عندهم واحد لوبسيون شغل pour faire une estimation. Donc يسقسيكم على les dimensions تاع le colis تاعكم, longueur, hauteur et largeur, le poids تاع le colis تاعكم. Donc vous allez tout renseigner, le pays de destination, من بعد هو يقولكم قداش حتستقبلكم, قداش حيستقبلكم لونفوا هذا. من بعد نتوما تشوفوا est-ce que c'est intéressant ولا لا, نتوما اللي ديسيديو. Donc ça c'est une option qui est fort intéressante. Donc est-ce que قلت كلش? Je pense que c'est bon. Donc voilà بالو, نحط لكم aussi le lien اللي لقيتو في لو سيت تاع ايزي ديليفري اللي فهمني كيفاش ندير باه نقدر نبعث لا بروميير فوا, باسكو مع الاول ما فهمتش ياسر. جيسبر فريمون ما كنتش ما هضرتش ياسر بور ريان. دونك دو فاصون الا كان عندكم دي كيستيون راكم تبوزيوهم لي اون كومونتير. وفوالا جيسبر فريمون نبقى نعاود لا فيديو هادي تكون فادتكم, باسكو انا فادتني ياسر اللقطه هاديا وحبيت نبارطاجيها معاكم. ما تنساوش تتابعوني في سناب شات, نبارطاجي ياسر في سناب شات وفي انستغرام اوسي, في فيسبوك اوسي, نحط لكم كلش اون بار دانفورماسيون. الا كان يعجبكم لي فيديو تاعي ديروا ابونيو ديروا هذيك اللقطه تاع لا كلوش, كوم سا ديك نحط اون ليني اون نوفيل فيديو يقولوا لكم بلي الطفله ديا حطت une nouvelle فيديو, روحوا شوفوها. لكن حبيتو باسكو سينون ابوني ولا مش ابوني vous n'allez pas être averti بلي j'ai mis une nouvelle vidéo. لكن عجبتكم لا فيست ديا كي ترو بيل, نحط لكم لو لين تاعها aussi en barre d'information. درك هي en promotion plus de 70% de réduction. donc normalement بالكش تبدلت تقولوا بعد كذبت علينا ولا حاجه. دونك تهلاو في رواحكم, تلاقاو في ريزو سوسيو. وعلى بروشين ان شاء الله.